الحمد لله يا ربي، وكما شفتوا كنا متاخرين في المقابله، وين عرفنا كيفاش نسيروا اطوار المقابله، والحمد لله وفقنا ربي بفضل الجمهور تاعنا اللي ما يغفالكش، جا وقف معنا jusqu'à la dernière minute، اللي نحييه بالمناسبه. وحنا respectينا les conseils تاع ال coach، وان شاء الله هذا الماتش اللي راح يفتح لنا des portes تاع le quart de finale ان شاء الله، وان شاء الله نكملوا في la continuité هذه، وكما يقول لك نحضروا المقابلة تاع championnat باريحيه. ما يغفالكش هذه النتيجة الايجابية راح تخلينا ان شاء الله نحضروا بكل اريحية البطولة ان شاء الله ونضمنوا البقاء. الحمد لله، انا compétition هذه c'est pas la première fois اللي نلعبها، وين الحمد لله respectيت les conseils تاع ال coach، والحمد لله يا ربي عاونت صحابي بالحاجة اللي نقدر بها، وان شاء الله نكمل هكذا ومازال نزيد نخدم ان شاء الله. نشكره بزاف ونقول له يوقف معنا في البطولة كما وقف معنا اليوم، وان شاء الله راح نضمنوا البقاء ونفرحوهم ان شاء الله في المنافسة الافريقية. شكرا.